جاء دور إعلان النتائج وإخباراً لكم بأن القائمين والمسؤولين عن المركز لقد أرادوا أن يقسموا الطلبة بين قسمين، وإن كان لكل جائزة وكل مساهم في الحقيقة هو ناجح، فلكل جائزة، إلا أنهم قسموا المجموعة بين قسمين، فقسم خصصوه وحددوه في مراكز من الأول إلى الثامن، 8 مراكز. فهؤلاء الطلاب الذين حصلوا هذه المراكز من الأول إلى الثامن فلهم جائزة، وهي بسام شرف وفخر وكتاب. وعلاوة هؤلاء 8 9 طيب، فهؤلاء علاوة هؤلاء 9 الطلاب المشاركون، فلكل واحد منهم جائزة في صورة كتاب إن شاء الله. فالمركز الأول لقد فاز بها الأخ سعيد الرحمن، فليتفضل وليستلم جائزته. والثاني الأخ سيف الإسلام فليتفضل. والثالث الأخ أمير فيصل، المركز الثالث الأخ أمير فيصل. والمركز الرابع الأخ محمد امتياز. والمركز الخامس الأخ نسيم أخطر. والمركز السادس أطهر علي. والمركز السابع دلشاد أحمد، الأخ دلشاد. ألف. والمركز السابع الباء، يعني لقد حصل أو اشترك في المركز السابع، تقاسم المركز السابع الطالبان، فالأول دلشاد والثاني محمد فرقان فايزي. والثامن المركز الثامن، وحقا هو التاسع، الطالب التاسع، الجائزة التاسعة هي للأخ مرسلين أحمد فليتفضل. والآن سأعلن عن الأسماء الأخرى. الأخ محمد عرف تفضل. وحمزة، الأخ محمد حمزة ما في. الأخ إبراهيم عمر إن كان موجودا. طيب، الأخ فياز أحمد، فياز عازم، محمد أنوار، محمد شهزاد، محمد سعيد، أبو طلحة، أبو سفيان، محمد عدنان، محمد سيف، فيروز أخطر، عبد الغني، أحمد البادكلي، نايف البادكلي، هاشم الصديقي، فرقان أحمد، محمد الياس، عبد الرحمن، محمد أسامة، محمد عاصم، محبوب أحمد، عبد الله، أمير حسن، فرحة محمد خان،
أكرم أصيل. أكرم أصيل. نشكركم جميعا ونشكر الأساتذة، أساتذة المركز، ونشكر حضرات الحكم والقضاة العادلين، وكذلك نشكر المشاركين الذين شاركوا في هذا البرنامج، وكذلك نشكر المشرفين على المركز، وخاصة الأستاذ وثيق محمد وثيق الندوي، فإنه بذل جهودا جبارة في سبيل هذا المركز، فله الشكر منا جميعا. وعلى هذا الشكر نعلن بانتهاء الحفلة، ونصلي إن شاء الله في هذه القاعة، فعليكم أن تتوضعوا ثم ترجعوا إلى القاعة مسرعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولكن قبل أن تخرجوا ستأتون إلى خلف هذه الكراسي ونأخذ صورة إن شاء الله، صورة للمجموعة، صورة اجتماعية.